ايلين كمان ربحت معنا بالون. Challenge me. Today we're gonna be doing a challenge with my best friend and my sister. So the challenge is, so the first challenge we're gonna be doing, like we're gonna be putting this in our plate. Yeah, in our plates, and then we're going to try to just like that. And who gets the most wins? And we have only 1 minute. Yeah, 1 minute. 1 minute on the timer. And yeah. Okay. Cool. مين بده يربح؟ Gewonnen مين؟ Oh, Elena always wins. I want to win. المهم التحدي معنا هو كل واحد عنده كاستو، كاستو شاليمونتو، ومعنا هون، أنا هون حمص الحصرم. المهم خطأ مطبعي، تين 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 تين. معنا حمص رح يحطوه بصحنن. ايلين بعدي جيبي صحنك، حطي حطي. Okay، وانتي الينا بصحنك. هيك خليه شوي كتير. وروسيل كمان بصحنة. هي بالشريمونة بدهم يسحبوا، ومين بيجمع أكتر عدد بكاستو هو اللي بيكون ربحان. بيربح معنا بالون، وبيربح معنا كيس دوريتوس. هي يلا إلينا، إلينا غشاشة. لحظة، هلا بدنا نعير، بدنا نعير لحد لمدة دقيقة. طفى ال iPad. بدنا نعير مدة دقيقة، ومين بيجمع أكتر عدد من الحمص هو بيكون ربحان. Okay يلا جو. لحظة لنشيل الصينية من قدام روسيل. إلينا، إلينا كملي، إلينا بتخسري. ها روسيل شوي شوي. ايلين رح تربح كأنه. آخ. يلا إلينا شيلي راسك إلينا. بس طلعوا على إلينا، بس طلعوا على إلينا. يلا يلا يلا. My plate is almost empty. إلينا دي، يلا إلينا بسرعة. قديش ضل لكم من الوقت؟ 29 ثانية. يلا 14 ثانية، 13، 12، 11، إلينا 10، 9، 8، 6، 7، 8، 6. خلص، وقفوا وقفوا. ترين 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 ترين. كل واحد يفضي كاسته ويعد. يلا إلينا. Eins. استني روسيل بك، استني إلينا أنت كمان. ايلين عديهم، بعلي صوتك وعدي. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. هلا خلصنا العد لإلي ايلين، صح؟ Yeah. On Germany it's 55. On English it's 55. طلع عندها 55 حبة حمص. هلا ich، يلا إلينا، هلا إلينا. Eins, zwei, drei, fünf, fünf, sechs, ايلين انت عدي لها. 19. ايلين انت 55 صح؟ الينا 19. هلا روسيل. My sister got 19. وزمان ايلين هي اللي ربحت. okay ايلين بتربحي معنا كيس دوريتوس. Finally I won something. The challenge is you first have to put all the cups, like you have to stack them up like a tower. Yeah, a tower. And you every time you already placed a cup, then you put a paper between those two, and then you put another one and another one, and yeah, then until you're done. Then okay هيك عاملته روسيل مثل ما عاملته روسيل. روسيل جربي جربي اسحبي روسيل. لازم تسحبه ماكن، الكاسة تدخل بالكاسة. لما بتسحبه هيك ماكن والكاسة بتدخل بالكاسة هيك بتكون ربحانة هي. okay؟ يلا روسيل. okay انكشي يا روسيل، دخليها. okay. لتحت لتحت الي ايلين تحت. الظاهر ما حدا رح يربح بهي اللعبة. انا بدي اربح. يلا لا اشوف. شوفوا هاي بعالم هاي بغير عالم. ايلين ربحت، ايلين كمان ربحت معنا بالون. Nur zwei waren das, aber egal. Egal معلش، المهم دخلوا ببعضهم. برافو ايلين، كمان ربحت معنا ايلين. Good luck روسيل، good luck الينا. Should we do it again? Only we two? So this is the last round. And it's a pop-it challenge. Who is the first one to finish popping them all? Yeah. Then we win a Milka's chocolate. Okay هلا التحدي الثالث والاخير معنا. التحدي الثالث والاخير معنا رح يلعبوا بال pop it، مين رح يخلص اول شيء. وهالمرة الهدية هي ميلكا بالسميري. Okay مين رح يربحها؟ بالسميري؟ Yeah مين رح يربح؟ طبعا ايلين هداياها جنبها. ايلين معقول تربحي هي كمان؟ Okay يلا هلا. Okay let's go. مين خلص اول؟ ما انتبهت طبعا قبل هاي، ما عرفت مين خلص، ايلين ولا روسيل. هلا بدنا نرجع نعيد. يلا روسيل جهزي. Okay go. Done. طبعا إلينا هي اللي ربحت اول مرة. هلا روسيل وايلين بدهم يرجعوا يعملوا كمان على شوكولاتة ثانية. إلينا انت لا، انت برات اللعبة. Okay هلا مين رح ياخذ هاي؟ أنا. يلا go. Done. Done. روسيل ربحت. I'm going to share with ايلين مو دايما انت بدك تربحي. روسيل ايه. You won 2 times. أنا تاكل. But that doesn't mean you guys win. I still win because I have 2, so. انت ربحتي مرتين ايلين، حاجتك. I hope you guys enjoyed this video. Bye guys, like and subscribe. Bye. Bye. That's لك. لا تنسوا تحطوا لهم like واشتراك و subscribe.